له كان برنامج لمسابقة القرآن الكريم، ولهذا هو في السفر، وحضرته هنا في مرة ثانية. الحمد لله، الشيوخ الذين حضروا عندنا من الخارج على دعوة لهم، وهؤلاء الرجال إنهم دائما يتكلمون العربية، والحمد لله لهم درجة ولهم شوق ورغبة إلى اللغة العربية. فالأساتذة الذين جالسون في هذه الحفلة المحترمة، أنا ألتمس منكم أن تتوجهوا إلى هذه اللغة الكريمة المباركة. بعض الأساتذة مثلا الشيخ عبد الرحيم وبعض من الأساتذة الذين هم يتكلمون العربية الفصحى، هنيئا لهم، وألتمس من هؤلاء الأساتذة أن يتمرن باللغة العربية. اللغة العربية لغة القرآن، لغة الحديث، لغة الرسول. ولو نجتهد باللغة العربية إن شاء الله سناجحين في المستقبل. وأنا ألتمس بالشيخ أن يحضر على دعوة الجامعة مرارا، يحضر مرارا إن شاء الله. لو حضرتم إن شاء الله سنستفيد منكم، وأنتم أهل اللسان ما شاء الله، أنتم أهل اللسان، ولهذا نحن نريد أن نستفيد منكم ونتكلم معكم ونتكلم مع الأساتذة باللغة العربية. أخيرا ألتمس من الله تعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى. شكرا.